السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله راكم بصحة جيدة وعافية ومتخصكم حاجة. قصتنا اليوم أحبائنا بعنوان الشيخ والسلطان والوزير، وفيها حكمة عميقة. نتمنى لكم سهرة ممتعة معها. قالوا ناس زمان القمح والشعير يلموا الرجال، والنعجة والزيتونة يجيبوا المال، والفقر يصنع الرجال، واللي يوكل ولادو الحرام يطلعوا همال. وبسم الله بديت وعلى نبي صليت. يحكوا بكري على شيخ كبير في العمر، فقير مسكين وعنده 7 أولاد صغار، وكان يملك 2 معزات وحصان. المعزات تحلبهم مرته، النص الحليب يشربوه والنص الآخر يخلوه يروب ويمخضوه ويردوه البن ويخرجوا منه الزبدة، ويديهم الشيخ الكبير يبيعهم الجارو اللي كان فتح حانوت في السوق. وكانت مرت الشيخ تشكل الزبدة كعابر كعابر، وزن كل واحدة فيهم 1 كيلو. الشيخ بعد ما يبيع البن والزبدة لجارو يشري بحقهم وش يحتاجوا هو ومرته وولاده. وتعرفوا مع 7 أولاد ربي يكون في عونه. هيا سيدي، في نهار من نهارات جارو الموالف يشري من عنده الزبدة شك في ميزانها، وقال مع روحه هذه مشكيتش توزن كيلو. وحكم هزك عابر الزبدة ووزنهم، لقى كل واحدة منهم توزن 900 جرام. غضب مول الحانوت وقال هذا داير روحه زعما فقير ويخاف ربي، ظهر يغش في الميزان. من غدوة جاء الشيخ كالعادة ومعاه سلعته باه يبيعها لمول الحانوت. قالوا مول الحانوت اسمح لي يا خويا، ما نزيدش نشري من عندك يا غشاش، تبيع لي فيها بحق الكيلو وانت منقص منها 100 جرام. درك انت داير روحك شيخ كبير، ما تحشمش على روحك. الشيخ الكبير مسكين حزن وطبس راسه وقال له يا جاري العزيز، ما عندناش ميزان في الدار، بصح شريت من عندك كيلو سكر وعلى أساسه هو نوزن في الزبدة تاعي. جارو دهش من هضرة صاحبه وعرف باللي هو اللي نقص في الكيل وهو اللي يخدع في الناس. خرج من عنده الشيخ وخلاه نادم على فعاله. رجع الشيخ لداره وخبر مرته بواش صراله. قالت له ربي سبحانه بين الحق، وكما يقولوا كما تدين تدان. هيا سيدي، فاتت الأيام والشهور، والشيخ ومرته وولاده رزقهم على قدهم وصابرين على واش قدر ليهم ربي سبحانه في الدنيا. في نهار من نهارات فاتوا جنود السلطان على دار الشيخ، طبطبوا الباب، فتح ليهم، قال ليهم ما تفضلوا يا جماعة، باين فيكم مسافرين. قالوا له هيه، احنا جنود السلطان، جوعنا في الطريق قلنا نفوتوا عليك، تعشينا. قال لهم الشيخ سمحولي، أنا زوالي وفقير، ما نسعى غير البن والزبدة. قالوا له كيفاه؟ يعني انت بخلنا؟ قال لهم والله ماني بخلكم، بصح هذا وش نكسب. جنود السلطان غضبوا وحطوا في بالهم باللي الشيخ مش حاح وبخيل وماهوش حاب يضيفهم عنده. حكموا دخلوا للزريبة تاعو وداو المعزات والحصان وراحوا. الشيخ مسكين قعد يعيط ويبكي ويقول لهم وعلاه تعملوا فينا هكا، هذا رزق ولادي، منين راح نعيشهم؟ بالصح لا حياة لمن تنادي. جنود السلطان ما قيموهش وحكموا الطريق. الشيخ المسكين عقب الليلة هذه كامل وهو حزين،
ومرته تصبر فيه وتقول له اصبر، ربي ما يقفل الباب غير يحل بيبان، وكل أمرك للحي الدايم. هيا سيدي في الصباح خرج الشيخ وتوجه طول عند القاضي. دخل قال لي السلام عليكم يا سيدي. قال له وعليكم السلام، تفضل احكي لي قصتك. قال له الشيخ يا سيدي القاضي العادل، أنا راجل فقير وعندي 7 ذراري ويماهم، وما كسبت في دينتي غير 2 معزات وحصان، ونرقدوا على شمعة وعلى حصاني نبيع البن والزبدة، ومن غيرهم نموت أنا وولادي ومرتي، وما عندنا منين ناكلوا. القاضي قلق من هدرته وما خلاش الشيخ يكمل، وقاطعه قال له فهمتك يا شيخ، باللي بلا معزاتك وحصانك تضيع ودخل لي مباشرة في القضية تاعك. بكى الشيخ وقال له البارح فاتوا علي جنود السلطان وقالوا لي عشينا، قلت لهم ما عندي غير البن والزبدة، استهزأوا بيا وما صدقونيش، وحكموا سرقوا لي معزاتي وحصاني وحوجوني فيهم. نحبك ترجع لي حلالي يا سيدي القاضي. القاضي عرف روحه في ورطة، من جهة ما عندوش سلطة على جنود السلطان، ما يقدر يقضي لهم والو، ومن جهة خايف يبان ضعيف وخواف قدام الشيخ، ويخرج للناس ويخبرهم باللي القاضي ما فرالوش قضيته وراه خايف من جنود السلطان. فكر القاضي وفكر، وبعدها طلع يديه للسماء وقال يا ربي نزل على جنود السلطان الشقاء والبلاء والمرض والفقر والعناء. هو هك، وإذا بيه تلفت للشيخ يلقاه خارج. غضب القاضي وقال له وين راك رايح يا شيخ وخارج من المحكمة هكاك بلا ما تسلم؟ قال له الشيخ إذا ماكش قادر تدافع على المظلومين وتجيب لهم حقوقهم وتعرف غير تطلع يديك وتدعي وتنعل، يعني راهو كيفك كيما جارتي العجوزة، ذلك نروح ليها ونقول لها ادعي لي على جنود السلطان تصيبهم بلية في حق ما الدولي رزقي. وخرج الشيخ وخلى القاضي دهش في أمره. روح الشيخ لدارو حزين وحكى لمرته واش صرالو. قالت له خليها على الحي الدايم، ربي يمهل ولا يهمل. قال لها لازم نقابل السلطان ونشكيله أمري. وعقب الشيخ الليلة كامل وهو يخمم. مع الصباح ناض توضى وصلى وحكم الطريق لقصر السلطان وطلب يقابله، بصح الخدام ما خلوش يدخل، وقالوا له السلطان ما يقابلش ناس كيفك مشردين. رجع الشيخ لدارو وهو مكسور الخاطر حزين ومهموم. لقى مرته هي ثاني في حالة، سقساها قالت له الولاد جيعانين مساكن يا راجل، من الصباح وهما يبكيو وما لقيتش واش راح نوكلهم. الشيخ مسكين غضو حل ولادو وقال يا ربي أجرني في مصيبتي وعوضني خير منها، وقرر يخدم حطاب حتى يفرج عليه ربي ويقابل السلطان ويجيب حقه. هيا سيدي الشيخ ينوض بكري مع الصباح للغابة يحطب ويبيع الحطب اللي يجيبه ويشري بحقه الماكلة لولاده، ومع الظهر يروح لقصر السلطان يوقف ويستنى يدخلوه. بالصح بلا فايدة، كل مرة يمنعوه الخدام من الدخول. وقعد الشيخ هك عام كامل وما فقدش الأمل في شوفان السلطان. حتى في نهار من نهارات دبر في حيلة. نهار الجمعة راح صلى، وبعد ما كملت صلاة الجماعة وجاو الناس خارجين بدا يعيط ويقول يا ناس المدينة يا ناس المدينة شهدوا على واش راح نقول. قالوا له واش راح تقول يا فلان؟ قال لهم مش شهدوا،
باللي اللي عندي ما كانش عند ربي، واللي فيا ما فيه سبحانه، ونحب الفتنة ونكره الحق، ونشهد بلا ما نشوف. كي سمعوه الناس قالوا له عجايب وغرايب. هبلت يا شيخ؟ كيف تتجرأ وتقول الهضرة هذه؟ وحكموه الناس ودوه للسلطان وحكوله على واش قال كامل. قالوا السلطان صحيح اللي قالوه الناس؟ قالوا هي يا سيدي السلطان صحيح. قالوا واش بدك تهدر الهضرة هذه؟ قالوا الشيخ جنودك يا سيدي غاروا عليا وداو لي رزقي وخلوني على باب الله، انا والمراه وولادي السبعه، وجبت عام وانا رايح جاي عليك وما حبوش يدخلوني. على بها قلت واش قلت باش نبلغك بمشكلتي وتجيب لي حقي. قال له السلطان فسر لي كلامك وراح نرجع لك مالك. قال له الشيخ كي قلت عندي اللي ما كانش عند ربي قصدت عندي زوجة وولاد، وربي سبحانه غني على هذا. وكي قلت اللي فيا ما فيه قصدت انه انا بشر نكذب وننسى، وربي بريء من هذا. وكي قلت نحب الفتنة قصدت نحب المال والولاد كيفي كيما غيري من البشر. وكي قلت نكره الحق قصدت نكره الموت والموت حق. وكي قلت نشهد بلا ما نشوف قصدت نشهد محمد صلى الله عليه وسلم رسول الله وانا ما شفتوش. كي سمع السلطان هدرته تعجب من ذكائه وصبره اللي فوت عام كامل وهو يستنى يدخلوه عليه، وما فقدش الأمل. وأمر السلطان خدامه يدخلوا الجنود اللي ظلموا الشيخ في الحبس جزاء فعلتهم، ويرجعوا للشيخ معزاته وحصانه، وزيادة عليهم عطلوا 1000 دينار. وقالوا اسمح لي يا بابا الشيخ، من اليوم فصاعدا نزيد نتقرب أكثر من الرعية تاعي ونخلي الزيارات يومية عندي. شكروا الشيخ ودعاله بالخير وخرج. هيا سيدي روح الشيخ لداره فرحان وبشر مرته باللي حقهم رجع ليهم وزيادة. قالت له ماني قلت ليك خلي أمرك للحي دايم وما تقلقش. ناس الزمان قالوا أحكم في ربي وسيب ساقيك، واللي يتوكل على ربي ما يخيب. هيا سيدي نرجعوا للسلطان. من نهار هذا قرر السلطان يصلح ما بينه وما بين ناس مدينته بعد ما سمع قصة الشيخ، ويعاقب أي واحد من جنوده ولا من حاشيته يتجبروا على الناس. وقاليه أكيد رام كاين مئات من الناس حالتهم كيما الشيخ هذا مظلومين وما همش قادرين يشكيو. هيا سيدي في ليلة من الليالي أعرض السلطان ضياف عنده في القصر، وكانوا من بلاد بعيدة، ووجد لهم طابلة عزيزة وغالية من أشهى المأكولات والمشروبات. والسلطان قاعد ياكل ويدي ويجيب في الهضرة مع ضيافه، وإذا بخديم من خدامه يسيح ليه على قفطان وصحن ماكلة. السلطان غضب وقال له يا جاهل انت أعمى ما تشوفش؟ ضرك بعد جزاك المشنقة. كي سمع الخديم كلمة المشنقة حكم هز البرمة تاع الماكلة وسيحها على راس السلطان. السلطان طاح من الكرسي من شدة الصدمة وقال له هبلت يا جاهل تسيح عليا البرمة تاع الماكلة على راسي؟ قال له الخديم درت الفعلة هذه خاطر خفت على مكانتك وعرضك قدام الناس، وخفت يقولوا واش هالسلطان الظالم قتل خديمه على الجال سيح ليه على قفطانه وشوية ماكلة. وقلت خلي ندير حاجة كبر وذنب عظيم باش حتى إذا قتلتيني الناس تعذرك وتعطي لك الحق ويلوموني أنا على فعلتي. السلطان دهش من حكمة خديمه وقال مع روحه يا سبحان الله،
تعلمت من الخدم درس ما تعلمتوش لا من السلاطين ولا من الكتب. وقال للخديم تاعو: قبلت اعتذارك يا خديم وروح راك مسامح. هيا سيدي فات شهور والسلطان مهتم بشعبه وفاتح باب القصر لاسم دينته. حتى واحد النهار فطن ملقاش الخاتم تاعو اللي كان عزيز عليه وكان هدية من عند باباه المرحوم. عيط السلطان على وزيره وقالوا: يا وزير، الخاتم تاعي دايما نركض ونخليه حذا راسي، اليوم نضت ما لقيتوش. قالوا الوزير: فركت مليح يا سيدي، لعل طاح لك على الارض. قالوا السلطان: حوست عليه ما لقيتش، وسقسيت الحاشية تاعي وخدامي كامل ولا واحد منهم قال شفته. قالوا الوزير: معناته بقى قدامنا غير حل واحد. قالوا السلطان: وش هو الحل هذا؟ قالوا الوزير: نجيبوا كلب القصر اللي موالف تدي يصيد معك يا سيدي، وهو اللي راح يكشف بلاصة الخاتم. قالوا السلطان: كيفاه يقدر يعرف؟ قالوا الوزير: ما عليك يا سيدي، غير تلم الحاشية تاعك كامل وخدامك وأي واحد عايش في القصر ولا يخدم فيه في القاعة هذه، وخلي الباقي عليا. السلطان طبق واش قال ليه وزيره ولمهم كامل في القاعة الكبيرة تاع القصر، وهما متعجبين وكل واحد يسقسي في الآخر على السبب اللي خلى السلطان يلمهم في القاعة. انتقل الوزير وقال: يا جماعة، كيما راكم تشوفوا هذا الكلب الشمام أذكى كلب في بلادنا، وقادر يشم ريحة السارق حتى لو من مسافة بعيدة. ننصحكم تكونوا صريحين، واللي دار الفعل ينطق بالحقيقة. الناس كامل سكتوا ولا واحد فيهم هدر. هيا سيدي سيب الوزير الكلب، وإذا به يروح للخزناجي ويكشر نيابه عليه. قال له السلطان: أنت هو السارق. قالوا الخزناجي: أنا صح نسرق يا سيدي، سرقت شوية دراهم من الخزنة وشوية أراضي للناس، بصح والله ما سرقت الخاتم تاعك. تعجب السلطان وأمر الخزناجي يوقف على جهة. زاد انطلق الكلب وكشر نيابه على كبير الخدام في القصر. قال له السلطان: أنت هو السارق. قال له الراجل: أنا صح سرقت الماكلة من القصر يا سيدي، وكنت ساعات نسرق الناس المدينة، بصح والله ما سرقت الخاتم تاعك يا سيدي. السلطان زاد تعجب أكثر وأكثر وأمره هو ثاني يوقف على جهة. زاد انطلق الكلب من جديد وكل مرة ينبح على واحد من حاشية خدام السلطان في القصر، ويعترف هذاك باللي راهو سارق حقوق الناس ومالهم وأراضيهم. وهنا السلطان قال ليهم: كشفكم ربي، أنا كنت نفركت على سارق الخاتم، بصح ربي سبحانه كشف لي أمر أنا ما كنتش عالم بيه وبين الحق. والظلم راهو ما يدومش، والظالم مهما طال الزمان يجي نهار ويطيح في شرف حاله ويتكشف أمر. وأمر السلطان يحبسوا اللي اعترفوا كامل بالسرقة جزاء أفعالهم، إلا الوزير اللي الكلب ما كشرش عليه. قالوا السلطان: فهمت مقصودك يا وزيري، انت هو اللي اديت الخاتم وحبيت تبين لي بطريقتك باللي نص اللي معايا في القصر سرقة وظالمين للناس. قالوا الوزير: نعم صحيح يا سيدي السلطان، وذرك تقدر ترقد هاني وشعبك راح يكون راضي عليك. ومن نهار هذا وناس المدينة عايشين مستقرين، لا ظالم ولا مظلوم. هنا خلصت حكايتي، نقول لكم تهلاو في رواحكم أعزائنا، دمتم في حفظ المولى، والسلام عليكم.